السلام عليكم سي محمد، كي داير؟ بخير هاني؟ انت لاباس بخير؟ مرحبا بنا عندكم، مرحبا بالمشاهدين ديال القناة ديالي. بارك الله فيك. شحال دايرة الدواره اليوم؟ وحنا اليوم 3 4 ايام على العيد الكبير، شحال دايرة الدواره؟ الدواره دابا دايرة ما بين 600 درهم، 650 حتى 700 درهم. واش هذا الثمن هو اللي كان قبل ولا عاد جديد؟ لا لا، هي الدواره الاحسن، يعني دواره الكبيرة كاع حتى 200 درهم 250 ما كتعداهاش في الايام العادية. وعلاش دابا وصلت لهذا الثمن ديال 700 درهم ولا 600 درهم؟ اقبال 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 ديال يعني ديال المواطنين، هما اللي تيرفعوا من الثمن ديال الحاجة، اي حاجة. ياك. والحولي كاين ولا ما كاينش؟ موجود ولا ما موجودش؟ كاين، وهو قليل هاد الايامات هادي، لان نظرا العياد دخل السوق مع تا هو مع بزاف. لا هذا هو اللي يعني السبب الرئيسي ديال غلاء دابا الحولي. والثمن شحال داير اليوم دابا الثمن في القرنه؟ الثمن دابا في 3 ايام ما تنقولش عندك بزاف، دابا تنقول في بلاصتو. في بلاصتو. دابا في 3 ايام زاد 3 المرات، لا العجل ولا الغنمي. العجل ديال المغرب، يعني ديال ماشي ديال البلاد، ديال البلاد زاد 3 المرات. 3 المرات، وكذلك الغنمي تا هو. مزيان. شنو انت كتقول، شنو رايك في ذاك القرار ديال الغاء شعيرة الذبح هذا العام باش نحافظوا على القطيع الوطني ديال الغنم؟ وهو صراحة يعني سيدنا عفا بالجميع. نعم. يعني ترفع الحرج على الغني والفقير كلشي، يعني بنادم خاصو يلتزم. اذا انت منين كتقول الحولي راه خاص راني نمشي غنشري الحولي، ها انت ساهمتي في غلاء الاكباش، يعني وليتي داخل مع يعني مع الحريفي، داخل مع البزاف. يعني اشنو النتيجة من هادشي؟ حتى واحد ما كيبغي الغلاء، حنا كلنا ضد الغلاء، ولكن انت مشيتي دابا تشري الحولي رفعتي من الاثمنه ديالو. لو كان غادي تمشي مثلا عند الجزار، الحمد لله الجزار ما غاديش يسدو يومين ولا 3 ايام ولا 4 ايام كاع على الاكثر غيحل. علاش غادي تمشي وتجيب حولي تذبحو وتستوكي في الفريغو والجزار حال، يعني ساهمتي في الغلاء ديال القاطع. واصلا القاطع حنا ما تنعانيو منه، راه عندنا نقص. كاين نقص oui. كون ما كانش نقص ما غاديش نستوردو اللحوم ونستوردو يعني الماشية نستوردوها من برا. حنا عندنا نقص اصلا. وهذيك الساعة ان شاء الله بحول الله ملي غادي الامور تولي مزيانه والامور تولي مقاده، ديك الساعة ما تجيش عند بزاف، انت كاع سير شري حولي راسك وذبحوا راسك، ولكن خاصك تساهم في يعني مهما كان استقرار ديال الاسعار، استقرار ديال الاسعار خاصك تساهم. نعم. اذا ما سيدنا يعني حيد هاد الشعيرة ديال الذبح، يعني اللهم خاصك. ولكن دابا اللي كنلاحظوه هو ان الناس نهار اتخذ القرار في شهر 2 يا شهر فبراير الماضي، نعم، كانوا الناس فرحوا قالوا، ولكن اليوم مع هذا الغلا اللي ولاو هذا الشيء ديال بحال الهطه تنقولوا حنا بالدارجة الهطه، هذا الشيء اللي كاين دابا، هذا الشيء اللي واقع، يعني كلشي فرح بالقرار بان العيد ما كاينش، كلشي فرح. ومع ذلك راك عارف هذاك اللي كان تيبكي وتيقول غلاء العيد، العيد اللي فات، العيد اللي فات حنا ما دازش 10 سنين ولا العام الماضي. الغلاء راه كلشي عانى منه، كلشي عانى منه، الناس شراو و surtout ملي بقات يعني surtout ملي بقات ديك يومين ولا 3 ايام ما شاء الله، يعني راه لا حول ولا قوة الا بالله. الغلاء الفاحش، يعني ماشي غلاء ماشي ضرب واحد 500 درهم ولا بحولي ولا هذا يقول ما كاين مشكل، لا، double الغلاء الفاحش، يعني داكشي ال double، الحولي ديال 3000 درهم ولا 6000 وديال 6000 ولا ب 10000، ولينا كنسمعوا شرا واحد العيد ب 10000 ولا 15000 درهم، بزاف بزاف بزاف. غير هنا سبحان الله العظيم حنا بحال اللي كنساو، باغي كنساو فعلا. صحيح. العام اللي فات انا كلشي انا، وهذا القرار يعني كلشي فرح لي حتى وسيدي هو هذاك اللي كان تيعيني من غلاء الاضحية في العيد، وهذا غادي كيشري الحولي وكيدخلوا تخبيه ويذبحوا تخبيه وبزاف الحال. الحمد لله كلشي موجود. وحيت الاشاعات عاود دابا الناس الاشاعات كيقولوا بان راه القرنات غيسدوا راه كذا الناس. لا كانوا تيقولوا واحد القرار فعلا، كانوا تيقولوا يعني على وسائل التواصل بان غادي تمنع الغلمي واحد المدة قبل العيد ومده مور العيد. انا مع هذا القرار كنت دار. نعم. علاش؟ باش نساهموا باش القطيع يبقى لينا، باش ان شاء الله بحول الله يتزاد عليه ان شاء الله هذه السنة هذه، ومن بعد ان شاء الله غتكون الامور مزيانه وما نستوردوش كاع حنايا حتى حاجة، ما نستوردو لا بهايم لا لحم لا والو، غادي يكون عندنا الاكتفاء الذاتي الحمد لله. وديك الساعة تكون الامور مزيانه، بنادم يعيط في خاطرو والامور تكون مزيانه، وحنا حتى واحد ما يحمل الغلاء اي حاجة. دابا هو بنادم خاصو يلتزم بالقرار. دابا انت القرار ديال سيدنا. نعم نلتزموا به كامل. ارفع الحرج على المواطن، ارفع الحرج. علاش ما نلتزموش؟ علاش؟ خاصنا نلتزموا باش الامور ان شاء الله تكون بخير وعلى خير. دابا انت كجزار حريفي عندك ولد الحرفة وعندك سنوات كثيرة في هذا العمل هذا، شنو كيبان لك من مور العيد؟ واش الثمن غادي يزيد يرتفع ديال اللحوم ولا غينقص؟ ودابا غادي في ارتفاع. غادي في ارتفاع. علاش قلنا، شنو قلنا في الاول؟ قلنا المغاربة باغي ينساو. العام اللي فات اللحم وصل 150 درهم، وكاين بعض يعني وديك المسائل ديال يعني ديال التضحية ما كايناش، ماشي في شي مدينة معينة مثلا في المغرب او جوج او لا، المغرب كله انا يعني راه معروفة هذه، يعني المغرب كله انا من المسالة ديال التضحية غالي، كلشي غالي، لدرجة ان بنادم ملي بقى لك يومين 3 ايام بنادم ولا باي وجه باغي مسكين غيذبح كيما كان، كيما كان باغي يذبح. إذن متابعاتي الكريمات، متابعي الكرام، باسمكم جميعا كنشكر محمد اللي فتح لنا صدرو وعبر على هو شر الجميع. الله يبارك فيك. المغاربة لا داخل ارض الوطن ولا خارج ارض الوطن، شكرا. والامه الاسلامية قاطبة. شكرا لك، شكرا لك اخي محمد، عواشر مبروكه للجميع وتحياتي لك. الله يبارك فيك، شكرا.